السلام عليكم. من بعد ما هضرنا على لي زاكتور ايكونوميك وهضرنا على لي مارشي، اليوم غنهضروا على اشنو كيديروا هاد لي زاكتور في هاد لي مارشي. غنهضروا على لي زوبيراسيون ماكرو ايكونوميك. واول تيب ديال لي زوبيراسيون ماكرو ايكونوميك هما لي زوبيراسيون سور بيان اي سيرفيس. قبل ما تبدا لا فيديو ما تنساش تابونا في لاشين وتكليكي على داك الجرس باش يوصلوك لي فيديو اللي كنحطو كل سيمانه. لي بيان سيرفيس ولا لي زوبيراسيون على لي بيان سيرفيس نقدروا نقولوا بانهم كينقسموا لجوج ديال لي ناتور. يا اما لا ريسورس يعني من كيجيو هاد لي بيان سيرفيس، يا اما لي زومبلوا يعني فاش كنستعملوا هاد لي بيان سيرفيس. مثلا الا كان عندنا واحد لو بيان، يا اما غادي يكون جا من لا برودكسيون ديال الباي ديال الدوله، يعني تبرودويزا في الدوله لداخل، يعني غيكون جا من لا برودكسيون، يا اما جا من لامبورطاسيون، يعني يا اما صنعناه ولا نتجناه في الدوله ديالنا لداخل وغادي يكون جا من لا برودكسيون، يا اما غنكونوا استوردنا هاد لو برودوي من على برا ولا هاد لو سيرفيس من على برا. دونك لي ريسورس ديال لي برودوي ولا ديال لي بيان سيرفيس هما لا برودكسيون و لامبورطاسيون. لي زومبلوا فاش كنستعملوا هاد لي بيان سيرفيس، يا اما غنستعملوهم في لا كونسوماسيون اولا لا كونسوماسيون فينال، يعني هاد لو برودوي غادي نستعملوه ما غادي نتجو به حتى حاجه اخرى، بحال اي انسان عادي كياكل بطيشه مثلا اولا كيلبس واحد القميجه حتى كتاكل وكيرميها، يعني هاد لو برودوي كيستعملوه ما كاينش حتى شي حاجه واحده اخرى اللي كتسمى كونسوماسيون. يا اما انفستيسمون، هي فاش كنشريو واحد لو برودوي باش نتجو به واحد الحاجه واحده اخرى. باغ اكزومبل غادي نشريو واحد لا ماشين ديال الخياطه باش نخيطوا بها لي برودوي، حتى كيتسمى انفستيسمون. يا اما غنمشيو للاكسبورطاسيون، ما غنستعملوهمش حنا في هذه الدوله وانما غنبيعوهم برا نكسبورتيوهم. دونك لي ريسورس هما لا برودكسيون بلس لامبورطاسيون، و لي زومبلوا هما لا كونسوماسيون بلس لانفستيسمون بلس ليكسبورطاسيون. وهاد الخمسه ديال لي زوبيراسيون هما اللي غنهضروا عليهم في لي زوبيراسيون سور بيان سيرفيس. نبداو بلا برودكسيون اللي كما قلنا هي واحد لا ريسورس ديال لي بيان سيرفيس. La production est l'activité de création de biens et services nécessaires à la satisfaction des besoins humains. يعني la production هي ديك la création ديال واحد لو بيان ولا ديك الانتاج ديال واحد لو بيان ولا واحد لو سيرفيس اللي مهم او ضروري باش نساتيسفيو لي بوزوان ديال الانسان ديال واحد البنادم. دونك كنتجو واحد لو برودوي باش نساتيسفيو واحد لو بوزوان، داك الانتاج ديال داك لو برودوي هو اللي كيتسمى لا برودكسيون. لا برودكسيون كتنقسم لجوج ديال الانواع، لا برودكسيون مارشاند ولا برودكسيون نون مارشاند. شنو هو الفرق بيناتهم؟ هو ان لا برودكسيون مارشاند هي واحد لا برودكسيون اللي الهدف منها ربحي، يعني كندير واحد لا برودكسيون، كنتج واحد لو برودوي وكنبيعو باش نربح منه الفلوس. لا برودكسيون نون مارشاند الهدف ديالها ماشي ربحي، كنتج واحد لو برودوي باش نعاون به الناس، يا اما كيديروه دي زادمينستراسيون بوبليك اولا كيديروه دي جمعيات باغ اكزومبل اكسيتيرا. يعني كتكون واحد لا برودكسيون نون مارشاند اللي الهدف ديالها نون لوكراتيف، مباغينش نربحوا الفلوس وانما غير كهدف انساني باغ اكزومبل ولا اكسيتيرا. دونك la production marchande c'est la création de biens et services qui s'échangent sur le marché à un prix qui couvre au moins la totalité des coûts de production. يعني ديك لا برودكسيون مارشاند ديك لو برودوي اللي نتجناه خاصنا نبيعوه على الاقل بواحد الثمن كيساوي لو كو. يعني الا شريت واحد ستيلو ب10 دراهم خاصني على الاقل نبيعوه ب10 دراهم باش تسمى لا برودكسيون اللي درت هي برودكسيون مارشاند. يعني واحد ستيلو خسرت 10 دراهم باش ننتجو، ملي غنبيعوه على الاقل خاصني نبيعوه بديك 10 دراهم ولا اكثر. D'accord. Par contre, la production non marchande comprend les services gratuits ou quasi gratuits fournis par des administrations publiques ou des organisations à but non lucratif. يعني هاد لا برودكسيون نون مارشاند، هاد لي برودوي نون مارشاند يا اما كيتباعوا فابور، ماشي كيتباعوا كيتعطاو فابور، بحال دوك الحوايج اللي كيتصدقوا قبل العيد،
كيتصدقوا فابور. دونك راه شرينا واحد الحاولي وصدقناه فابور، يعني الهدف ماشي اننا نربحوا الفلوس. اولا مشيت للسبيطار باغ اكزومبل ديال الدوله وتداويت بواحد الثمن اللي هو رمزي، كتخلص جو بونس 40 ولا 30 درهم. باغ كونطخ الثمن ديال داك لو سيرفيس اللي خديتي راه اكثر بزاف من داك لو بري اللي خلصتيه. دونك هذا كيتسمى ان سيرفيس كازي غراتويت، ماشي غراتويت وانما كازي غراتويت. كاين دي سيرفيس اللي هما غراتويت بحال التعليم بحال اكسيتيرا، كاع هادو دي سيرفيس اللي هما كازي غراتويت. كاع هادو دي برودكسيون اللي هما نون مارشوند. دونك لا برودكسيون مارشوند الهدف منها اننا نربحوا الفلوس، ولا برودكسيون نون مارشوند الهدف منها هو ماشي اننا نربحوا الفلوس. و هاد لا برودكسيون مارشوند تقدر ديرها ليطا، وتقدر يقدروا يديروها جمعيات اولا المجتمع بشكل عام. لا consommation. D'une manière générale, la consommation se définit comme la disparition d'un bien ou service. يعني فاش كنكونسوميو واحد لو بيان، هي اننا كنديسباريو، يعني كنمحيوه، كيتكونسوما داك لو بيان ما تيبقاش. بحال كنمحيو فاش كنكونسومي شي حاجه كناكلها راه ما كتبقاش. فاش كنكونسومي واحد القميجه كنلبسها مع واحد المده كتلاح ما كتبقاش صالحه. دونك هذه هي لا كونسوماسيون، يعني واحد الحاجه كنستعملها حتى انها ما كتبقاش صالحه. لا ديسباريسيون ديال بيان او سيرفيس. الانواع ديال لا كونسوماسيون غنهضروا على لا كونسوماسيون انترميديير، لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس ولا كونسوماسيون فينال. لا كونسوماسيون انترميديير هي واحد لا كونسوماسيون اللي كديرها واحد لونتربريز. مثلا كنجيبو الفارينه كنصنعوا بها الدقيق. دونك هادي واحد لا كونسوماسيون انترميديير، كنستعمل واحد لو برودوي، كنديسباري هذاك لو برودوي، ولكن كنجبيه واحد الحاجه واحده اخرى. ماشي بحال لانفستيسمون اللي كنشري واحد لا ماشين باغ اكزومبل وكنستعملها باش ننتج شي حاجه اخرى. نو، لا كونسوماسيون انترميديير هي انني كنستعمل داك لو برودوي حتى ما تيبقاش، يعني كنكونسوميه وكننتج بيه واحد لو برودوي واحد اخر. هي لا كونسوماسيون انترميديير، يعني بحال لا كونسوماسيون ديال لا ماتير بروميير ديال اي حاجه. كونسوماسيون ديال لا ماتير بروميير كتسمى كونسوماسيون انترميديير، يعني كنستعملها باش ننتج مره واحده وكتسالى ما كتبقاش. باغ كونطخ الا درت انفستيسمون شريت اون ماشين ما غاديش نستعملها مره واحده وما غتبقاش، انما غنبقى كنستعملها واحد المده طويله. مثلا الا خدينا خياط باغ اكزومبل، فلا كونسوماسيون انترميديير ديالو هي الخيط فاش غادي يخيط به واحد البياسه، ما غاديش يولي يجبدو منها ويخيط به بياسه واحده اخرى. دونك راه خيط به هاد البياسه صافي ما بقاش تكونسوما داك الخيط اللي خيط به. باغ كونطخ ديك لا ماشين اللي كيخيط بها يخيط بها هاد البياسه ويخيط الاخرى ويخيط الاخرى. دونك ديك لا ماشين راه ماشي كونسوماسيون انترميديير، انما هذاك راه واحد الانفستيسمون اللي دارو، و داك الخيط اللي كيستعملو مره واحده وما كيبقاش يولي يستعملو مره اخرى راه كونسوماسيون انترميديير. La consommation du capital fixe et l'amortissement des biens d'équipement. هنا غادي تجي ديك لا ماشين اللي قلنا كنستعملها بزاف ديال الخطرات، كل مره استعملها كتنقص القيمه ديالها شويه. مثلا الا مشينا نشريو واحد التليفون جديد راه ما غنشريوش بنفس الثمن اللي غنشريو به واحد التليفون اللي تستعمل 10 سنين. علاش؟ حيت داك التليفون اللي تستعمل 10 سنين نقصات القيمه ديالو مع الاستعمال. دونك داك النقص ديال القيمه ديال واحد لو برودوي مع الاستعمال ديالو هو اللي كيتسمى لامورتيسمون. داكور؟ دونك لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس هي لامورتيسمون ديال لو بيان ديكيبمون، هي داك التاكل ديال واحد لو بيان اللي كنستعملوه في لا برودكسيون ديالنا. لا كونسوماسيون فينال، وهنا غتجي لا كونسوماسيون ديال لي ميناج et l'utilisation du bien ou service sans que cela donne lieu à une production quelconque. Donc la consommation intermédiaire كنساليو واحد لو برودوي باش نحولوه لواحد لو برودوي واحد اخر،
باغ كونطخ لا كونسوماسيون فينال كنساليو داك لو برودوي بدون اي فائده، غير كنستعملوه ما كنتجو به حتى شي حاجه اخرى. دونك كان كيتاكل داك لو برودوي وما كاينش حتى حاجه واحده اخرى، كيتسالى داك لو برودوي ما كاينش حتى حاجه واحده اخرى. مثلا الا شربت قرعه ديال الماء ما غنتج بها والو، شربت قرعه ديال الماء تسالات صافي. هذه هي لا كونسوماسيون فينال. لا كونسوماسيون فينال توتال كتساوي لا كونسوماسيون فينال دي ميناج plus la consommation finale des administrations, la consommation finale des ménages plus la consommation finale des administrations. يعني les administrations publiques تا هما كيديروا la consommation finale و les ménages كيديروا la consommation finale. دونك باش نجمعوا نطيحوا في la consommation finale total مجموع ديال la consommation finale، غنجمعوا la consommation finale ديال les ménages ونزيدوا عليها la consommation finale ديال les administrations. L'investissement et l'acquisition de biens durables pour en produire d'autres. أنا غنهضروا على les opérations اللي كيديروا les entreprises par exemple. الانفستيسمون هو فاش كنشريو واحد لو بيان ديكيبمون، كنشريو واحد لو بيان اللي غيبقى لنا واحد المده طويله باش نتجوبوا واحد لو بيان واحد اخر. يعني كنشريو واحد لو بيان اللي غيبقى واحد المده طويله ونستعملوه في الانتاج ونستعملوه في لو سيكل اكسبلوطاسيون ديالنا واحد المده طويله، ما غاديش نستعملوه غير مره واحده. هذا كيتسمى انفستيسمون. ولكن فاش كنشريو واحد الحاجه وكنستعملوها غير مره واحده كتسمى كونسوماسيون انترميديير. داكور. دونك l'investissement هي فاش كنشري واحد لا ماشين، كنشري واحد لا ماتيريال دو ترونسبور، كنشري واحد لو باتيمون اكسيتيرا. La formation brute de capital fixe. La formation brute de capital fixe. L'ensemble des dépenses consacrées à l'acquisition de biens de production durable. نقدروا نقولوا بلي هذا هو المعنى التقليدي ديال الانفستيسمون. هي فاش كنشريو واحد لو بيان ديكيب، فاش كنشريو واحد لو بيان اللي غيبقى ليه واحد المده طويله، فاش كنديروا لي زومبلو هما لي زومبلوا فيكس. دونك واحد لو بيان اللي غيبقى او سين دو سوسيتي واحد المده طويله، هذا هو لو فورماسيون بروت دو كابيتال فيكس. مي راه ماشي غير هذا هو الانفستيسمون، ماشي غير هذا بوحدو، حتى لا فارياسيون دو ستوك تقدر تكون انفستيسمون. نشوفوا la variation de stock شنو هي. Se rapporte ou bien non durable conservé pour une utilisation ou une vente ultérieure. يعني هو واحد لو برودوي اللي شريناه ولكن ما استعملناهش دابا وما بعناهش دابا، خبعناه حتى من بعد ونبيعوه. وإلا مشينا شفنا التعريف الاصلي ديال الانفستيسمون فهو اننا كنشريو واحد لو برودوي دابا باش نستافدوا منه مستقبلا، اولا كنديروا واحد لا ديبونس دابا باش تعطي لنا واحد لو ريسورس مستقبلا، باش تعطي لنا واحد لا رونطابيليتي مستقبلا. وفاش كنشريو واحد لو برودوي وكنحطوه في لو ستوك ومن بعد غنوليو نبيعوه، راه نفس العمليه درناها، شرينا واحد الحاجه باش مستقبلا نبيعوها ونربحوا فيها. دونك راه حتى لا فارياسيون دي ستوك راه سي ان انفستيسمون. لو كوميرس اكستيريور او l'importation ou l'exportation هما les échanges entre les agents résidents et les agents non résidents. يعني فاش كنشريو شي حاجه من برا اولا كنبيعوا شي حاجه برا، فاش كنشريو شي حاجه من فرنسا باغ اكزومبل راه امبورطاسيون، فاش كنبيعوا شي حاجه لفرنسا باغ اكزومبل راه اكسبورطاسيون، فاش كنشري شي حاجه من موريتانيا راه امبورطاسيون، فاش كنبيع شي حاجه لموريتانيا راه امبورطاسيون. يعني فاش كنشري شي حاجه من برا الدوله اللي انا فيها راه امبورطاسيون، فاش كنبيع شي حاجه لبرا الدوله اللي انا فيها راه اكسبورطاسيون. Les importations, valeur des biens et services produits par les agents économiques étrangers et achetés par les agents économiques résidents. يعني شي حاجه تبرودويزات على برا الدوله ديالنا les agents étrangers وشراوها les agents résidents، وشراوها الناس اللي كاينين بلادنا. Les exportations, valeur des biens et services produits par les agents économiques résidents et achetés par les agents économiques étrangers. L'exportation
هما العكس ديال لي زامبورطاسيون، هما ديك لا برودكسيون اللي تنتجات في الدوله ديالنا لداخل وشراوها الناس اللي ساكنين على برا، ولا شراوها لي زاجون ايكونوميك اللي ساكنين برا الدوله اللي حنا فيها. مع لي زوبيراسيون سور لي بيان اي سيرفيس ضروري خاصنا نهضروا على لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي شنو هي؟ لا فالور اجوتي بروت est la différence entre la valeur de la production et la valeur de la consommation intermédiaire correspondante. يعني la valeur ajoutée هي القيمة اللي ضفناها للإيكونومي. la valeur ajoutée هي داك الفرق ما بين القيمة ديال لي برودوي اللي دخلناهم للونتربريز والقيمة ديال لي برودوي ملي خرج من لونتربريز. يعني الفرق بين باغ اكزومبل ديك غير اكزومبل راه ماشي غير لا ماتيير بروميير، غير اكزومبل باش تقربوا من الفكره شنو هي. باغ اكزومبل شريت واحد لا ماتيير بروميير ب10 دراهم، ملي خرجتها للسوق يعني من بعد ما درت لا برودكسيون خرجت البرودوي اللي باغي نبيعو للسوق غادي نبيعو ب40 درهم. دونك الفرق بين ديك 10 دراهم ديال لو برودوي قبل ما يخرج للسوق، يعني قبل ما ندير ليه انا لا برودكسيون، و40 درهم باش بعتو، هذيك هي لا فالور اجوت. يعني القيمه اللي انا ضفتها لديك لا ماتيير اللي دخلت ليا لونتربريز ديالي. خديت واحد لا ماتيير درت ليها لا برودكسيون وبعتها، ملي درت ليها لا برودكسيون راه زدت شي حاجه للثمن ديالها، كانت تساوي 10 دراهم درت ليها لا برودكسيون بعتها ب 20 درهم، يعني زدت ليها 10 دراهم للثمن ديالها. دونك هذيك 10 دراهم اللي زدت ليها انا هذيك هي لا فالور اجوتي، ديك هي القيمه المضافه، واحد القيمه اللي انا ضفتها ليها. داكوغ هي لا ديفيرونس اونتر لا فالور دو كونسوماسيون انترميديير، يعني هذاك لا كونسوماسيون اللي انا شريتها باش نكونسوميها، يعني شريتها بواحد الثمن، درت ليها لا برودكسيون ولا استعملتها، ملي مشيت بعتها بثمن اكثر، دونك زدت ليها شويه الثمن ديالها. كنظن ان الفكره راها وصلت. كانت هي لا فالور اجوتي بروت. وكيفاش تنحسبوها؟ كنديروا لا برودكسيون موال لا كونسوماسيون انترميديير، يعني داك الشيء اللي خرجته انا لو مارشي ناقص داك الشيء اللي دخل ليا لونتربريز ديالي. بعد ما حسبنا لا فالور اجوتي بروت نقدروا نحسبوا لا فالور اجوتي نت، اللي هي لا ديفيرونس انت لا فالور اجوتي بروت اي لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس، بحال نقولوا لي زامورتيسمون، يعني داك التاكل ديال لو كابيتال فيكس حتى هو خاصنا نقصوه من كنقصوه من لا فالور اجوتي بروت باش نلقاو لا فالور اجوتي نت. D'accord, donc la valeur ajoutée nette égale à la valeur ajoutée brute moins la consommation du capital fixe. L'équilibre des opérations sur biens et services. Donc, أي بلاصة باش يكون فيها l'équilibre خاص les emplois يساويو les ressources. سواء في لو بيلون ولا في شي قنت واحد آخر، ديما خاص les emplois يكونوا كيساويو les ressources. Les emplois اللي هما la consommation, les investissements, l'exploitation, و les ressources اللي هما la production et l'importation. donc باش يكون عندنا l'équilibre خاص تكون la production plus l'importation كتساوي la consommation plus l'investissement plus l'exportation. d'accord, donc باش يكون عندنا واحد l'équilibre في les opérations sur biens et services خاص les emplois يساوي les ressources. و les ressources ديال les produits et services هما يا اما la production يا اما l'importation. donc خاص la production plus l'importation تساوي المجموع ديال les emplois. les emplois يعني فين كنديرو دوك les produits ولا دوك les services، يا اما كنكونسوميوهم ولا كنستعملوهم في des investissements اولا كيمشيو للإكسبورتاسيون. اخر حاجه غنهضروا عليها هي لو سولد كوميرسيال. لو سولد كوميرسيال اللي كيساوي ليكسبورتاسيون ناقص لامبورتاسيون، يعني داكشي اللي كنبيعوه ناقص داكشي اللي تنشريوه، داكشي اللي كنبيعوه لليترونجي ناقص داكشي اللي كنشريوه من ليترونجي، هذا هو لو سولد كوميرسيال. واللي كاع الدول كتحاول انها تطلع لو سولد كوميرسيال ديالها ولا لا بالونس كوميرسيال ديالها، يعني يكونوا لي اكسبورتاسيون اكثر من لي زامبورتاسيون.
les opérations de répartition واللي غنهضروا عليهم في الفيديو الجاي. هنا غنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. في الفيديو الجاي ان شاء الله نهضروا على les opérations de répartition.